عفكرة السر مو بالطبخة، السر باللي عملت الطبخة. هي لما تقول يا طبيخ بتعمل لوحة فنية، عدا عن إنه الأكلة على الأصول مستوية. بدكم الطريقة؟ ولو بعيوني، بس ما حتعرفوا تجيبوا طبختها 100%.